أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا من لدنك علما إنك على ما تشاء قدير. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. نلقاك وأنت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وإلى غير باب فضلك لا تكلنا ومن شرور خلقك وانفسنا سلمنا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. في كتاب الفضائل وفي فضل أمة النبي عليه الصلاة والسلام تأتينا هذه الأحاديث الشريفة. فعن سعد رضي الله تعالى عنه قال: أقبل النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم من العالية فمر بمسجد بني معاوية فدخل فركع ركعتين وصلينا معه ودعا ربه طويلا ثم انصرف إلينا وقال: سألت ربي ثلاثة فأعطاني اثنتين ومنعني واحدة. سألت ربي ألا يهلك أمتي بالسنة فأعطانيها، وسألته ألا يهلك أمتي بالغرق، وفي رواية ألا يسلط عليهم عدو من بينهم فأعطانيها. وسألته ألا يجعل بأسهم
عنهم رواه مسلم وأبو داود والترمذي. إذا إكرامات لهذه الأمة التي خدم الله بها الأمم وجعلها مباركة إلى يوم يبعثون، فمقتضى ذلك أن يتحفها الله عز وجل بإتحافات تتناسب مع ديمومتها. وهذا ما أظهره النبي صلى الله عليه وسلم بهذه الطريقة المباركة التي يصف بها الصحابة فعله، بأنه مر على المسجد فدخل فركع ركعتين وصلينا معه ودعا ربه طويلا. إذا من عادته عليه الصلاة والسلام أن يصلي وأن يدعو، ولكن الشيء الذي رآه الصحابة جديدا هو أنه أطال الدعاء على غير ما اعتاد سابقا. لذلك انصرف إلى الصحابة وقال: سألت ربي، يعني في هذه الدعوات التي رأيتموني قد أطلت وقتها سألته ثلاثا. إذا هو يفكر بأمر هذه الأمة والتي جعل الله عز وجل حبها ورعايتها في قلبه منذ أن حمل هذه الدعوة إلى الله عز وجل إليها. وعندما يقوم الإنسان بدعوة الآخرين وهو يحبهم يختلف الأمر عندما يقوم بالدعوة وهو كاره للقوم الذين يكلمه. فالدعوة مقتضاها أن تحمل خيرا من الله إلى عباده الذين شاء لهم أن يصلهم هذا الخير، وأنت تريد أن يصبحوا مستجيبين لأمر الله وخاضعين لطاعته، فتحب أن ترى هذه الصورة فيهم. وهذه أعلى درجات المحبة للآخرين. محبة الآخرين تتبدى بأن تتمنى لهم الخير وأن تدعو لهم بالخير، وأعلى درجات هذا الخير أن يكونوا مسلمين موحدين من أهل الجنة والنعيم. إذا على الإنسان عندما يريد أن يحمل دعوة الله إلى العالم أن يتصف بأمرين أساسيين. الأمر الأول أن تكون هذه الدعوة محبوبة لديه وتملأ شغاف قلبه ويعتبرها روحا في حياته لا يستغنى عنها، ويراها فضلا من الله عز وجل، وهو فضل عظيم، لأن الله سبحانه وتعالى عندما أهدى هذا الإسلام لحبيبه المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلمه هذه المبادئ ذكر بقوله سبحانه بأن هذا من الفضل العظيم، وعلمك ما لم تكن تعلم، وكان فضل الله عليك عظيما. فشرط الذين يحملون المبادئ إلى الآخرين يدعونهم إليها أنك لا مبدأ. إذا لم يتصفوا بحب هذا المبدأ فتصبح كلماتهم وهي تخرج تولد ميتة، لأن صاحبها لا يحبها، وإنما يكررها بالاعتياد أو يكررها لأنها مفروضة عليه بالتعليم مثل الأساتذة تعليم المدارس أو غيره. فهو عندما يذكر المبادئ أنها كانت أو يقررها كمبادئ اجتماعية أو أخلاقية أو وطنية، إذا لم يكن متشربا لهذا الحب فهو يلقيها بروح المجافاة لها فتتفتت وتتساقط جافة متكسرة قبل أن تسكن قلوب السامعين.
هذا شرط أساسي، أن الذي يحمل المبادئ عليه أن يكون محبا لها، مؤمنا بها، متشربا إياها، يستشعر فضلا عظيما من خلالها، يقدسها ويرى فيها بأنها هي عز وهي مجد وهي حياة وهي مبتغى وهي أقصى آماله. هذا شرط أول. الشرط الثاني أن يحب الناس الذين يريد منهم أن يحملوا هذا المبدأ، أن يخاطبهم وهو يحبهم ويشعرهم بأن من محبته لهم أنه يحمل إليهم أفضل ما يحب، ويقدر لهم أجمل ما حمل من الأمانات، وأرقى ما وصل إليه من المفاهيم، وأعز ما يمكن أن يقدم لهم من عطايا فؤاده. شرطان أساسيان: أن يتشرب الإنسان حب الدعوة للمبدأ الذي يدعو إليه، وأن يستشعر بأن عزه مرتبط به، وعندما ينقل إلى الآخرين لا ينقله قبل أن يحبهم، ولا ينبغي أن يذهب إليهم إلا وهو متشوق برؤيتهم ونقلهم وحوارهم والتعليم الذي سيأتيهم به إلى غير ذلك. قبل ذلك أن يكون محبا. لذلك تجد هاتين الصفتين في النبي عليه الصلاة والسلام: استشعر فضل الله، أدبني ربي فأحسن تأديبي، وفضل علي بقوله: ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فاذهب إلى الآخرين من أمثالك فلا تقهر ولا تنهر، بل عليك أن تعطي عطاء من تفضل الله عليه بالعطاء وأكرمه بالهداية ورفع قدره بهذا الدين وآواه إليه فأدبه وعلمه وزاده من فضله. إذا قابل الآخرين بمثل منهج الله في مقابلتك وبمثل عطايا ربك لك. هذا صح ولا لا؟ وقال عنه ربه، يعني بعد الامتحان وبعد إجراء الدورة والدخول في ساحة التطبيق والعمل، هل كان من الفائزين الناجحين المطبقين أم لا؟ وجدنا بأنه بالغ في التطبيق عليه الصلاة والسلام، إلى درجة أن يجذبه الرب إلى الوراء قليلا: هون عليه فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. لقد بلغ بك الأسف عليهم من شدة حب نجاتهم إلى أن تتأثر ويصل الأمر إلى درجة أن تقتل نفسك تأثرا عليهم. هذا الشيء من بعد إدبارهم أراه حسرة قلبه وألم فؤاده. إذن هذا الشيء نتج عن شدة حبه لهم أن يقبلوا وأن يأتوا وأن يندفعوا إلى الإسلام، لأن شدة الألم بتركهم تدل على شدة الحب لنجاتهم. هذان شرطان أساسيان لمن أراد أن يدعو إلى الله تعالى. يعني بلا حل محب لهذا الدين إلى درجة أنه يريد أن ينشره على العالم من شدة سروره به، وقد امتلأ قلبه يقينا به لا شك ولا ريب، بحيث يريد أن يذيب الجبال بالبراهين التي يحملها عن عظمة هذا الإسلام. يعني يكتنز هذه العزة في قلبه بما يحمل
ثم أن يحب من يدعوهم إلى هذا الإسلام ويشفق عليهم ويريد الخير لهم ويحنو عليهم ويصبر على جفائهم ويصبر على تبرد جهلهم ويصبر على كبرياء نفوسهم مهما رأى إلى أن ينهاه الله عنه. إنه لا يؤمن من قومك إلا قد آمن. شو قال له بعد؟ فلا تبتئس، لأنه الحالة النفسية لهذا الإنسان المحب لهؤلاء أن قلبه يصيبه بؤس وشدة وحزن على أن يتركهم على حالهم وهم يذهبون إلى النار. فالله أوصاه من بعد أداء الواجب فلا تبتئس. إذا هذه وصايا تدل على أن الحركة القلبية الوجدانية الشعورية لدى أهل الرسالات أنهم يتألمون عندما يجدون إنسانا يبتعد عن الله وقد جاءته الهداية من الله، ويشفقون على إنسان جاءته هذه النعمة فأعرض شفقة تكاد تتقطع لها القلوب منهم نتيجة أنه يرى هذا النعمة. عندك النفسية، عندك الاستعداد، عندك هذه المصابرة، عندك هذا الاعتزاز، فتفضل. لا والله لا أحس بالشفقة على هؤلاء، ولتمتلئ جهنم إيه؟ منهم أجمعين، سمعوا أو لم يسمعوا، وجاءتهم نداية أو لم تأتيهم، ذهبنا إليهم أو لم نذهب، نسر بأن تنخسف الأرض وأن ينزل عليهم الغضب وأن تمتلئ الأرض به النار. إذا كان في هذا الإحساس صدق بأنك لم تعرف الإسلام أيها الإنسان المبتعد عن هذا المعنى، لم تعرف الإسلام ولا حلاوته في قلبك، ولم تعرفه، ولم تدري مضامينه، ولم تشم رائحة عبيده، وإنما حملت أوراقا وحفظت مصنفات، ولم يكن لديك ذلك الاعتزاز وذلك الحب بهذه الهدية الربانية الأخرى. واليوم المسلمين كما ترون يعني من أسهل يعني ما يمكن أن يستخدموا دعوة نوح بعد يومين من الدعوة إلى الله، في المدرسة، في الجامعة، في الشغل. صلي يا أخي، نصلي ولا صلى، اللهم لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. نعم، مكتوب في القرآن: ولم يرى مصابرة الزمان، ولم يرى إشفاق القلب، ولم يرى ذلك الجهد. رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا، وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في أنا أعرض الصورة كلها على الله، ثم إني أعلنت لهم، ثم إني أسررت لهم إلى غير ذلك، فقلت استغفروا ربكم إنه كان. كل هذا ملخص 1000 سنة. يعني السطر الذي قرأته أنت بدقيقة كرر على لسان سيدنا نوح قد ايه؟ 1000 سنة إلا 50. أنت قديش قريته أخونا بالله؟ فرأسا تطلب وجه الإنسان، أدعوك وعليك أن تستغفر وعليك أن تؤمن، وإلا شو إلا ألحقت بك دعوات موجودة في القرآن الكريم تفجر بك. لا لا لا، الله يرضى عليك، احمل أغراضك وأمتعتك، مثل ما يقولوا، واجمع أغراضك واعد إلى بيتك، فأنت لا تصلح لمعركة ولا تصلح لإصلاح ولا تصلح لبلاد. ومنابرنا تهز
إرسال قنابل الدمار على الكون كله، ولم يرسلوا داعية ولم يبعثوا بقلب رحيم ولم يرسلوا مشفقا على القوم ولا جاسا بمشاكل هؤلاء البشر. مؤسسات إرسال إيش؟ قنابل التدمير من خلال زمجرة الأدعية الهائشة المائشة التي لا تعرف منهجا ولا يترتب لها مقاصد إلا الكراهية نبثها، وبمجرد أن ينقلب الدين إلى بث الكراهية فليس هو دين السماء، فليس هو دين السماء أبدا. إذا بدك تبعت أحد للضالين في هذه الدنيا المبعثرين عن الحق الذين عشعشت فوقهم الظلمات من العادات والتقاليد والخرافات وعبادة الأشياء من دون الله تعالى، فابعث الدكتور عبد الرحمن السمير، الله يرحمه، عبد الرحمن السمير رحمه الله، توفي منذ يومين ثلاثة. سمير الكويتي، الدكتور عبد الرحمن سمير الكويتي، أرسل مثل هذا المصاب إذا بدك، أرسله وألقه في أدغال أفريقية، وألقه في جنبات الأرض بمشرقها ومغربها، وألقه لدى الجاهلين الذين لا يعرفون كيف يخاطبون البشر، وألقي أمام القساة الغلاظ الجفاة، ودعه أياما وأشهرا وسنوات، ثم تفقده إن استطعت لتجد بأن الجبال والوديان صارت تزقزق وهي تنشد مغردة بما ترى من الأخلاق الكريمة والصفات الحميدة والزهادة الإنسانية الإيمانية الرائعة والعطاء الذي لا يعرف التوقف في ليل أو نهار، والمصابرة على جهل الجاهلين ووثنية الوثنيين والمتلطخين بكل أنواع النجاسات الفكرية والمادية، يصبر على غسل أبدانهم وعلى روائح أفكارهم، ويقيم لهم من الأعشاش مدارس، ويقيم لهم في الصحراء آبار، ويحقق لهم سبيل لقمتهم وغذائهم ودوائهم، ويجلب لهم من المحسنين ما يشيد لهم كرامتهم، حتى تغسل يده الطاهرة الرجس الوثني عن 11 مليون إنسان في أفريقيا. هذول لو ما أحبهم يامنوا، لو ما أحبوه بيعطوه قلبهم ليملأه بالتوحيد؟ مستحيل، مستحيل. المحبون لله يمكنهم أن يحببوا العبادة بالله سبحانه وتعالى، والذين لم يعرفوا محبة الله وجدانا وقرروا توحيد الله لسانا ونقلوا ذلك عبئا فليرجعوا إلى ديارهم وليضعوا أنفسهم وراء بطونهم وجاههم ومتعهم، فإنهم لم يستطيعوا أن ينفذوا منها إلى قلوب أولئك، لا يستطيعون.
هم لم يتذوقوا المحبة لله، فهل يمكن أن يرضعوا ذلك لعباد الله؟ لا والله، فاقد الشيء لا يعطي. نسأل الله العفو والعافية، نسأل الله العفو والعافية. فرق بين زحف إنسان بميادين الدعوة حيث تهوى الأنفس، وزحف إنسان إلى الدعوة حيث مرارة الأنفس، حيث مرارة الأنفس. لا تشق الدعوة على بسط ناعمة وعلى إغداقات لفظية، لا. كيف فعلت هذا أيها الرجل؟ وكيف استطعت أن تصبر وتصابر؟ تقول له المذيعة على شاشة التلفاز وهو يطرق بين يدي الله، وكأنه لا يخاطب بذاته لكن يخاطب بالأمانة التي حملها، فلا يرى ذاته لكن يؤدي أمانة. يقول لا تعجبي، فقد تعلمت من راهب يحمل دعوته إلى القوم وليس له من دعوة يغير بها عقائد الآخرين، لا، دعوته أن يكرم الإنسان الذي خلقه الرحمن بس، وليس همه أن ينقل مسلما إلى النصرانية هيك عم يقول، وليس همه أن ينقل صاحب دين إلى دين آخر. هذا آخر ما يفكر به. وجده يعمل في قرى متعددة كبيرة، همه الوحيد أن يطعم جائعا، أن يعلم جاهلا، أن يسكن إنسانا في العراء، وأن يلبسه من العري، وأن يلمس هؤلاء البشر من خلال مفهومه للرسالة التي يؤمن بها، أننا يجب أن نكون جند الله في تقديم العون لخلق الله، لعيال الله. هذا همه. قال فجاءني هذا الراهب وقد كبر سنه من خلال سنوات العناء والأعمال التي يعملها، وقابلني وقال بعد أن استدعاني: يا دكتور عبد الرحمن، أريد أن أسلمك هذه القرى كلها إليك، والجمعيات التبشيرية موجودة من النصارى. قال هناك يعني أتباعك وهناك جمعيات. قال لا لا، هؤلاء سيبدلون دين هؤلاء بالإكرام وباللقمة والإغراء، فيخونون الأمانة. أنا أكرم الإنسان كإنسان، لا أريد منه لا جزاء ولا شكر ولا تبديل دينه. إذا سلمت هؤلاء إلى أولئك وهم إخوان دينه، فسيبدلون دين هؤلاء بالإكراه، فلا يطعمون إلا بأن يتنصر هؤلاء، ولا يقدمون الدواء إلا أن يتنصر هؤلاء. أما أنت فلم أرك تفعل هذا أبدا، راقبتك. قال بالله عليك، يعني كل المذيعة، بالله عليك إذا رأيت هذا من إنسان على غير ديني ثم تسألين من الذي بث في قلبي هذا الأمر حتى أعمل بمقتضى ما أمرني به ربي. شفت هذا الشيء من غير ديننا، من ناس عاديين ليسوا على الإسلام، فأعطوني درسا بأن أطبق الإسلام لأنه أعلى وأجل، وهو الذي يقول لا إكراه في الدين. ما أراد لأحد أن يساق إلى الله مجلودا على ظهره، ولم يرد لأحد يساق إلى الله بأنه جاع من بطنه، يريد أن يأتي إلى الله حرا. فنخون أمانة الإنسان وتبليغ رسالة الإيمان فيما إذا جررنا الإنسان إلى الله من خلال جوعه، هذا إكرام، أو من خلال معالجته، هذا إكرام.
أو من خلال ضربه وتخويفه، هذا إكراه. ولا إكراه في التدين، هذا دين يجب أن نمثله بشكل حق. هذا الذي يعتز بدينه ويفقهه فطبقه فرآه غيره فتعاون معه لتحقيق رسالته، وكان من الذين انتفعوا وإياهم في هذا السبيل. الحياة مليئة بالقلوب، فلا ترسلوا إليها رواجم دعواتكم أن يخسف الله بهم الأرض وأن يضرب الكافرين بالكافرين وأن يخلصنا من بين أيديهم سالمين لنأكل الكبس وإلى أبد الآبدين. لا يا حبيبي، لا يا حبيبي. من كانت لديه هذه النفسية فليقع في داره، ولن يمتد نور الإسلام على طريقته، ولا يمكن أن تعز الدنيا برواجمه. قال نوح قالها، أن أنت مو نبيك نوح، ختم الله رسالة نوح وأتى بعده مين؟ سيدنا هود. خلاص ختمت القضية، وأنت مو رسالتك رسالة عيسى. ختم الله رسالة عيسى وشاء برسالة إيه؟ محمد صلى الله عليه وسلم. رسالة محمد ما في ربي لا تزر على الأرض من الكافرين ديارا. شوفي اللهم اهدي قومي فإنهم لا يعلمون، مع أنه في ملك الجبال عمل له دعني أطبق عليهم الأخشبين. هي رسالة الخاتمة، رسالة الأمم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ولا يعني ذلك أن ننعى على نوح فعله بتمجيد فعل نبينا صلى الله عليه وسلم كما يفعل بعض الخطباء أحيانا. انظروا إلى نوح ايش يعني؟ قال لا تزل على الأرض من الكافرين ديانا، ويأشر بكشر حتى أنت شو تقول يا نوح ده يا الله يسرحك يا نوح من كثر تكشير. ثم يقول ولكن انظروا، بيتبسم هيك وبرقق العبارة وبيغير النغمة إلى محمد صلى الله عليه وسلم. عندما جاء ملك الجبال فقال ربي لا تذر على الأرض، ربي اهدي قومي فإنه، شفتوا الفرق؟ الناس كلها بتقول ايه والله هذا نوح سبحان الله ما عرف يشتغل. لا لا لا، اوعى اوعى ايها الانسان تزرع في ذهنية البشر هذا الفرق الذي تريد منه تصغير وتعظيم بطريقة غير شرعية. لكن شو يا سيدي الكريم، شلون لك بدك تحل المشكلة؟ محلولة المشكلة ولا مو محلولة؟ أن لو كان محمد صلى الله عليه وسلم في زمن سيدنا نوح لفعل إيه؟ مثله. ولو كان سيدنا نوح جاء بهذا الزمن لفعل مثله، لأنه لكل وقت إيه؟ أمر رباني يختلف عن الآخر. فإذا قام سيدنا نوح بأمر ربه فمجده، لأن الله قال له كف يا نوح عن الابتئاس بقومك والحزن عليهم فإنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن، فلا تبتئس. قالوا لك خلص خلينا نطير الصحيفة ونمشي. ما قالوا والله أنت افعل ذلك، أخبره بأن الأمر قد انتهى. أما النبي صلى الله عليه وسلم شو قال له؟ قال له ستمتد أمتك ويصل إسلامك إلى المشرق والمغرب ويدخل كل بيت، لذلك قال عسى أن يخرج من أصلابه، لأن دعوتي تمتد بها خيرات وخيرات. هذا هو السر في عملية الدعوة إلى الله، الذي إذا غفلنا عنه بالقراءة ولم نفقه أسرارها بالدراسة لا نمتلئ بمحبة عظيمة لهذا الدين اعتزازا، وعندما نبلغه ونحن نشمئز من الآخرين. وكل طبيب لا يحب مريضه لن ينجح في معالجته، وكل طبيب مستعجل بأن المستشفى تأمره بأن يعالج بالكمية بالتزيين 3 دراجل من البشر
إذا ما عالج ضد دراسة ضد الزينات يعني بيقولوا له أنت ما بتوفي معنا، فبيعالج ضد دراسة فبيشرب شرب. هذا لا يمكن أن على الإطلاق أنه ينفع العباد. وكل مركز دعوة في الأرض بيقول له للداعية اللي بعته لأفريقيا لازم انتشروا، جبنا تقارير عن انتشار الإسلام، تمام؟ فبيشرب شرب وبيقولوا يلا آمنتم، كلهم بنفهموا شو قال، يقولوا هي بيصرخوا بيطع بيهم بيقولوا ولقد قمنا بالدعوة إلى الله تعالى ولقد تأثر فينا القوم. ايش صار؟ فتركوا الشرك إلى الإيمان وعم الخير في كل مكان. بدك بالدراسة انت مش شغله ولا بالشغل والحب، بدك إنسان تتقاطر من قلبه معاني الإيمان ويطهر من كل معاني الرجز من خلال جهدك ومصابرتك ودأبك، وتحمل كل لحظات زمنك إلى الآخرين، وتهب إجازتك وتهب وقتك وتهب راحتك عندما تعرف بأن هناك سبيلا يفتح لك بإرشاد عباد الله إلى الله. يا هيك الحب. النبي صلى الله عليه وسلم دخل المسجد صلى ركعتين وقعد يدعي، شو حسبك يعني يدعي؟ قال أمي يا رب أمتي، يا الله أمتي. مين أمته يعني حسبين؟ جنوب أفريقيا أمته ولا مو أمته؟ شمال أفريقيا أمته ولا مو أمته؟ شرق أوروبا وغرب أوروبا وسويسرا وجبال الألب، هي ما خلقت من أجل أن نشم عبيرها وأن نأكل بطيخها. هناك بشر وهناك أمم هم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. هل تجرؤ أيها الإنسان أن تكلم أفريقيا في بلاد أفريقيا ولا لا؟ إلى جنوب أفريقيا سياحة؟ قال سياحة شو أحكي؟ فبدي لا أحكي ولا أنقش، وإذا بدي أحكي خاف إنه يطول البحث ويروح علي ما ذهبت إليه. العالم كله الآن ينتظر داعية أن يكلمه فلا يجد. شو رأيكم؟ فلا يجد. وإذا ذهب إلى المسجد وإلى المركز يا بلاقي واحد مفاضله أو فهمان عليه أو مترجل منه أو بيبعثوا عن واحد، لأنه إمام المسجد بحد ذاته في بلاد أوروبا وأفريقيا هو سبب من أسباب مشكلة عطالة المسلمين واستبداد المسلمين وكراهية المسلمين في بعضهم البعض. كله عبارة عن مطرودين من بلادهم فيأتون إلى السويد وإلى بلاد الدين بيقولون الإسلام عظيم ودين حرية ودين كرامة. بيقولون نعم، أنت ليش جاي لهون؟ يقول والله قومي طردوني والحكام تبعي قتلوني، قتلوا أولادي، فأنا فررت من أولئك يعني من بلاد المسلمين لعند حضرتكم. أنتم قلتوا لي أهلا وسهلا وعيش كريما وعيش حرا وكل واشرب وتأمين صحي، وعم تجيب أولادك على المدارس. إذا ما بتجيبهم الشرطة بتيجي لعندك شو؟ وتحاسبك وبتاخذهم منها، بدك تجيبهم على المدارس. طيب ما عندي باص، ايش عاملين لك انت تجيب باص؟ الباص علينا. بالله نعم الباص علينا. طيب ما عندي كتب، الكتب علينا. ما عندي دفع اقساط لهم وبنعطيهم كمان فلوس. بخاف يمرضوا نحن بنعالجهم. هيك طيب اذا ما بتبعتهم كمان بنعاقبك. الله. فأنت عندما تريد أن تدعو هؤلاء للإسلام شوي انفض نفسك، وعليك أن تعتز بما تحمل، ولكنك لا تجد هذا الاعتزاز لأن ظلم ذوي القربى قد ناء بك فأقعدك، فلن يسمع الآخرون منك إلا الأنين والأوجاع والشكاية والهم والغم. ليه بدك تحمل دعوة إلى الله؟ وإذا كنت في بلادك مترف ومنعم
وعندك الحمد لله خيرات وبركات وبلدك بتعطيك أموال وبتمنحك منحة للدراسة، فتذهب إلى هناك وعيونكم بحلقة في الشقراء وزرقاء العيون، وهناك تذهل عما ترى عن كل ما أنت فيه من الخيرات. كمان بتمثل الإسلام بصورة كمان سيئة. لا الفقير راح يمثل الإسلام وهو يعاني الآلام، ولا الغني عم يمثل الإسلام وهو يعاني إيش؟ النزقة والطيش والأوهام. إذا كنا كذلك فمشكلة العالم أنه لا يسمع صوتا إسلاميا كما ينبغي. يخرج لنا شخص يمكن بيغني الأمة كلها، فيصنع ما لا تعجزه، ما لا تستطيعه دولة، ويعجز الدولة. شو 11 مليون يسلم؟ شو يعني 15,000 مسجد؟ شو يعني 4 جامعات؟ شو يعني 550 مدرسة؟ هي تعجز عنها الدول فردا واحدا. إن شددته من ثوبه تعالى تفضل علينا بأن تسمعنا، بلك حاضر على عيني. تشده من ثوبه بتجيبه، إذا بدها إياه حاضر تشده من ثوبه، هين ومتواضع. طيب هذا يمكن أن يغني، بس هذا حجة الله على مين؟ على كل المتقاعسين، على كل المتخاذلين، على كل الذين يستشعرون بأن المال هو الهدف الأول والأخير، وأن القضية هي قضية مظاهر نخالع بها بعضنا البعض فتلفظنا الكائنات، ولا تحب أن ترانا الحشرات. هذا شيء النبي صلى الله عليه وسلم له اهتمامات كبرى. يا رب أمتي، هي أمتي كلها من الآن وإلى قيام الساعة، كل من يدب على الأرض بأي لغة ينطق جاءه القرآن لينقله من الظلمات إلى النور، فاحمل إلي أنت هذا السراج. وإذا وقع في حفرة لأنك لم توصل الأنوار القرآنية إليه، فوقع في حفرة جهل أو ظلم لنفسه، فأنت قسيم إثمه شئت أم أبيت. ستحمل وزر تقصيرك بحجم عملك، بحجم موقعك، بنسبة قدرتك. ممكن يعني تتوزع النسب كل على حسب موقعه وقدرته. يعني استطاع 100 بيحمل 100، إذا استطاع 50 سيحمل وزن 50، وإذا استطاع معشار يحمل وزن معشار. ويعني ما بيستطيع إلا يقول يا ناس اتقوا الله وتركها يحمل بقدر. ما من ظلم يقع على سطح الأرض، ولا من شرك، ولا من فجور، ولا من عدوان، إلا ويحمل المسلمون منه كل بقدره على حسب تقصيره، خاصة يوصل لهم أمر رسالة وعلموا عصر. ما في مجال على الإطلاق، لأنه مين الذي تحمل العبء كرسول وخوطب من قبل الحق؟ ذلك الخطاب العظيم: بلغ ما أنزل إليك أو ما نزل إليك من ربك، فإن لم تفعل فما بلغت رسالته. شو يعني ما بلغت رسالته؟ مشكلة يعني، حساب يعني، يحمل الحساب كله. ثم قال بلغوا عني. إذا حملوا المسؤولية من بعده، وإلى قيام الساعة يجب أن تبحث أنت عن دورك في اهتمامك بالأمة. والنبي صلى الله عليه وسلم أمامك شو؟ أمتي لقد سألت ربي 3 فأعطاني 2. نعمة من الله يا ناس. 2 الدعوات إيش؟ مستجاب، نعمة من الله. 1 بجوز مقدر الله أنه هي ما بتزبط، لكن 2 ضرر. الأولى ألا يصيبها بسنة، الأولى ألا يهلك أمتي إيه؟ بالسنة. شو السنة؟
سنين يعني العشفاء بالقحط وقلة الأرزاق من عدم الأمطار والجوع، ومثاله في بعض أجزاء هذه الأمة. وين نشوف هذا؟ بالصومال، نشوف البقرة المنحوشة بالصور يعني. أنا ما عم نروح نشوف، الله يرضى عليكم يعني. لا نحن ولا شفنا ولا شيء ولا قعدنا، ونحن عم ناكل ونكتشف البيبسي وبنبقى فيه عم نشوف. لا ما بتحسبوا شفنا يعني. لا وصلتنا هي. شايفين السنين شلون بتصير؟ هي أن تكون عامة على الأمة الإسلامية لا، لكن لما يصاب البعض ويغدق على البعض؟ قال فتنة. قال ايه؟ فتنة. يضع الله هذا بجانب هذا ثم يقول فننظر ماذا تعملون. يعني الله عم يراقب ايه؟ شو عملت هذه الدولة بأولئك. هي فتنة. ويضع مع إنسان ما جائع وجاره، بيت وأقاربه، قرية وجوارها من القرى، مدينة وجوارها من المدن، ودولة وجوارها من الدول. يضع الله بجانب هؤلاء فتنة. أما أن يخسف بهذه الأمة بالسنين. والثانية ألا يصيبها أو يهلكها بغرق، أن تأتي مثل سيدنا نوح تتفجر الأرض عيونا وتنهمر السماء ويلتقي الماء بالنص، يعني طالع من الأرض ونازل السماء بيلتقوا بالنص وغرق كامل بلحظات. قال هذه لم تصاب بها. طيب لكن بعض الغرق عم يصير تسونامي بالاندونيسيا ببعض بلاد بنغلاديش او غيره، وعم شوفها عم تنجرف. قال هذه ايضا ليرى كيف نعمل امام مشاهد ابتلائيه تبتلى فيها امه بجانب امه، دوله بجانب دوله، لينظر كيف تعمل. وسالته الثالثه الا يجعل باسها بينها، ألا تأتيها الشدائد من داخلها ومن صفوفها ومن جماعاتها؟ فمنعنيها. هذا إلى ما في أي ما. هذه ستبقى بلية في هذه الأمة يصاب بها من أصيب وينهار من خلالها من انهار، ويبوء بالفشل والخسران من دخل بما رأى، وينجو من صبر وصابر لنمي شملها ووحدة صفها وروابط محبتها. فإما أن يكون هو ممن يزيدون البأس فيما بينها، وإما أن يكون جامعا لها على حمل الله تعالى. فالبأس ليس هو التمسك بحبل الله والتزاحم عليه، لا، لكن البأس أن يترك الإنسان حبل الله ويبوء بهواه ويبوء بنفسه. فمن شجع الأهواء التي تتقاذف المسلمين وتشتت شملهم فهذا مسكين. والذي كان يريد أن يقرب هؤلاء إلى حبل الله ليجمع الله به شملهم فهذا خير كبير. فقال البأس سيكون موجودا في هذه الأمة، ولن تعافى هذه الأمة إلى قيام الساعة من وجود مرض البأساء فيما بينها، الخصومات وشيء من الأحقاد، شيء من الكراهية يفتت بها صفهم وتؤخذ بها عبرة ويسيطر من خلالها عدو. هذا في جزئيات الأمة وفي كل مكان موجود. لذلك لا من هذه العلامات أنه ما بتروح على مركز إسلامي الحمد لله رب العالمين يعني على ظهور هذه العلامة. أنا على